داويني باش. بنات العسكري مجموعين معشين، الباقيين معشين. اش ما كاين جاو؟ ويلي اهدر عاد شوية، باقيين متعشينا. ايوا المهم كاين العشاء. المهم كاين العشاء، تتعرف على العشاء. ايوا الله يقلب على المجاهدات. امين امين. اما اليوم ما خرجاتش؟ ما خرجاتش، بغيتي يشدوها كرجون. يا ماشي جاي في العسكر رجعنا شديتها كرجون. 5 سنين العمر ديال الانتخابات. bon كي دازت لك هذيك 5 سنين في العسكر؟ عاود لينا. ما عمرو عاود لينا. ويلي بار مجاهد، ويلي دازت عليه في العسكر، حبس الفيرما. ايوا يا با كيفاش جراليك؟ فهمتي سباب العدوي. كيفاش العدوي؟ يا كولونيل كانوا يقولوا لي العدوي هو سبابهم. كيفاش سبابهم؟ شنو سباب الحبس ديال الفيرما هو الهضرة. العدوي نديوك للحبس ديال الفيرما. علاش سمينا الكولونيل العدوي؟ اللي دواء يشرب الدواء. يا حقار يولدوا على حقك يدي الفيرما. وشنو هي الفيرما؟ يا حبس هذاك الحبس. لا ويلي صواب هذا، ولاش الله يعطيني الحبس؟ ما نديش ليه هادي، راه خاصها الكولونيل العدوي. ايوا هم داوكم لهاد الحبس ديال الفيرما، وسميت الحبس ديال الفيرما. فيرما نيت، واش من فيرما؟ دوزنا العذاب ابنيش. لا ما الحبس طريق المريض ولا ديك الفيرما. لي دواء تيحكم على بوه. حنا داعين عليا بنيتي كاع العسكر الدرجة محلوف، كاع ما يجي تداوي. علاش شابة بقات في كد الليعة؟ ان بريزان. ليش الضحكة؟ هادشي ديك كلمة بريزان خليها لاش. مالا راك تعاود لينا الذكريات. النار الكولونيل العدوي ولد الحرام حكم علينا. ولا جات فيا القرآن بقى نقول بريزان، عاد نقول بريزان حتى الصباح. با بغيتيش تعاودي لينا السباب حتى داوكم للحبس؟ يا كنتي انت في الصحراء، واش داك تيل تندف؟ حنا كنا حاضرين الحدود بين المغرب والبوليزاريو. بوليزاريو هما دوك البوليس اللي كيضربوا بالزراوه، ياك هو با. وي وي سكت سكت، راه كاين بوليزاريو في الشينوا. شافني شي حاليا بوك ما من عيش، هدا قالت لك بوليس يضربوا بالزراوات، هدا قالت لك بوليزاريو في الشينوا. ما في الصحراء وزريت البارون وما عايشين شنو. يا ويلي يبا كاع ما ديريهم كاع راه عندك الخوختها. وفين كاينين هما؟ في جنوب افريقيا. هاد الوقت راسك ما ديش عليه، الصحراء عندنا تقلجو للداخلة. يا المهم حنايا قال لينا واحد الكولونير اللي كان هادينا تما، كولونير سميتو قرقبابو. اللي قرقب بابو تيصيفطو للحبس ديال الحبس ديال الفيرما. حنا قالوا لينا ما تهجموش، نقولوا عليكم حنا هجمنا. لا حنا ضربنا تا علاش؟ هو السباب جا داونا للحبس ابني. ماتو سلسو عيالاتهم شو مابا. إيلي حنا تزقزقات الرواح. يا يبا سلسو العيالات ديال البوليزاريو. يا حنان، هادشي علاش ما تنبغيش نعاود ليكم. ما ماتوش، ما قتلناهمش، فهمتي؟ لا، اللي صدقوا شادين البوليساريو وقال لنا ما نقتلوكم ما نضربوكم. ايه، ضربوكم، عطاوكم العصا. كيش من عصا؟ ما ضربوناش بالعصا. قال لي لما نقتلوكم نحط لكم حوايجكم وغادي نضربوكم. ايوا انتم ضربتوا عيالاتهم وبغيتوهم ما يضربوكمش. لا بشي ما خلني يا خلي الله لا، العكس. ايوا من بعد ابا. كيفاش من بعد؟ ايوا واش قتلوكم ولا حطوا لكم حوايجكم وضربوكم؟ لا لا. نوضي نوضي نوضي، حطي هذيك الدغمة، نوضي وانا نتكساو راك هي السؤالات الخاوية.